عايزه تبطلي اي عاده سيئه ومش عارفه تبطليها ازاي، النهارده هنتكلم على طريقتين او حيلتين نفسيتين يساعدوكي ان انت تبطلي اي عاده سيئه. الطريقه الاولى عشان تبطلي اي عاده سيئه هي ان انت تعملي حيله كده او احلال في مخك بين الفكره او المتعه المرتبطه في ذهنك بالعاده السيئه دي. المتعه دي بتكون عاده متعه لحظيه، وبين اللونج تيرم افكت اللي هيحصل لك من العاده دي. ازاي؟ يعني انا دلوقتي لما ايه اللي بيخليني مثلا ان انا اقعد اكل تورتايه او بيتزا او كذا، ان انا حاسه ان دي حاجه لذيذه جدا وشهيه جدا وطعمها جميل، وبقعد اتخيل في طعمها قبل ما اعمل اوردر للاكل او قبل ما اجيب التورتايه من الثلاجه. لكن انا لو عملت احلال بدل فكره ان انا افكر في طعم الحاجه ساعه ما اكون هقوم اجيبها، وفكرت بداله في اللونج تيرم افكت انه ده ازاي هيعمل لي انسداد في الشرايين، هيبوظ شكلي في الاخر، وهاجي على الصيف هبقى مش عارفه البس هدومي او وات ايفر. فانا هنا بعمل مع المخ زي ارتباط شرطي، بدل ما هو ارتباط بحاجه لحظيه متعه لحظيه مؤقته، لا بعمل ارتباط بحاجه سيئه هتحصل لي على اللونج تيرم. فكل ما افكر في اني هاكل بيتزا اروح مفكره في انه شكلي هيتدهول ويبقى عامل ازاي بعد كده. كل ما افكر في اني هفتح الثلاجه بالليل عشان انا جعان جدا وعايزه اشبع باي طريقه، هروح فاتح الثلاجه هعمل احلال ان انا لو كلت ونمت على طول حاجات تقيله بالذات هيحصل لي ممكن امراض وانا نايم، ممكن برضه هيبقى شكلي هيبوظ، وهاجي في الصيف مش هعرف البس هدومي، وهاجي وهكذا. فاعمل ريبليسمنت بدل المتعه اللحظيه على الحاجه السيئه اللونج تيرم. تاني طريقه او حيله من حيل تغيير العادات السيئه هي اني اعمل ريبليسمنت. لو استعملنا نفس المثالين، انا دلوقتي لما اكون بفكر ان انا جعانه جدا ومش عايزه اكل بقى غير حاجه وخلاص وسهله وخلاص وهات بيتزا وخلاص، لا انا اعمل ريبليسمنت واحط في البيت عندي كل حاجه هيلثي انا بحبها. يعني بتحبي التفاح هاتي تفاح، بتحبي البطيخ هاتي بطيخ، املي البيت بحاجات هيلثي بتحبيها. وبالتالي لما يجيلك لحظه الكريفنج دي او الجوع دي، عايزه حاجه مسكره، عايزه حاجه بسرعه سهله وجعانه مستعجله عايزه اكل وخلاص، صحيت بالليل جعانه عايزه اكل، هفتح الثلاجه اللي قدامي هلاقيه هيلثي. فالريبليسمنت الاحلال، لو انا متعوده مع الاكل بشرب بيبسي كل يوم وعايزه ابطل العاده السيئه دي، اعمل احلاله اخفي البيبسي من البيت خالص واخلي فيه عصير برتقال فريش دايما في الثلاجه. وبالتالي لما اجي افتح الثلاجه واحط الاكل مش هطلب بيبسي، هروح مطلعه عصير البرتقال، وعملت بكده ريبليسمنت واحلال باني بصعب على نفسي الحاجه الثانيه، وبخلي الحاجه السهله هي الهيلثي وهي اللي قدامي، او المراد تغييرها هي اللي قدامي. وبكده نبقى احنا عملنا حيلتين تحايلنا بيهم على المخ في انه يساعدنا ان احنا نغير العادات السلبيه اللي عندنا. شكرا.